بسم الله الرحمن الرحیم. لرن سورہ یاسین لفظ با لفظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یاسین والقرآن الحکیم. والقرآن الحكيم. والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. فهم لا يؤمنون. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. صدق الله العظيم.